بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ما شاء الله. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. سبحان الله سبحان الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ما شاء الله. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. سبحان الله. وإن عليكم لحافظين. الله. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. وإن الفجار لفي جحيم. ما شاء الله ما شاء الله. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. ما شاء الله ما شاء الله. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم
الله ما شاء الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله والأمر يومئذ لله صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله.